Bacaan Zikir Pagi Petang Kalian yang di rumah atau di mobil dengarkan dan ikutin Karena ini waktu pagi jadi saya akan membaca Zikir Pagi A'udzubillahiminasyaitanirrojim <tik> Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyub La ta'khudhu sinatu wala naum له ما في السماوات وما في الارض من ذا الذي يشفع عنده الا باذنه يعلم ما بين ايديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء وسع كرسيه السماوات والارض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يقل له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يقل له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر حاسد اذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنه والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس الناس ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس. الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس." أسبحنا وأسبح الملك لله، والحمد لله. لا اله الا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ربي اسالك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده، واعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده، رب اعوذ بك من الكسل وسوء الكبر رب اعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر اللهم بك اصبحنا وبك امسينا وبك نحيا وبك نموت واليك النشور اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني، أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي. فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت، اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر واعوذ بك من عذاب القبر لا اله الا انت اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري لا اله الا انت اللهم اني اعوذ بك من الكفر والفقر واعوذ بك من عذاب القبر لا اله الا انت اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري لا اله الا انت اللهم اني اعوذ بك من الكفر والفقر واعوذ بك من عذاب القبر لا اله الا انت اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة، اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي، اللهم استر عوراتي، وآمن روعاتي، اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي، وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي وأعوذ بك بعظم وأعوذ بعظمتك أن أختال من تحتي اللهم عالم الغيب والشهادة فاطر السماوات والأرض رب كل شيء ومليكة أشهد أن لا إله إلا أنت أعوذ بك من شر نفسي, نفسي ومن شر الشيطان وشركه وأن أقترف على نفسي سوءا أو أجره إلى مسلم بسم الله لا يدر مع اسمي شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يدر مع اسمي شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله لا يضر مع اسمي شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمي شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم رضيت بالله ربًا وبالاسلام دينًا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيًا رضيت بالله ربًا وبالاسلام دينًا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيًا رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح وأصلح لي شأني كله ولا تقلني ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين أصبحنا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماتي. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماتي كلماتي سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماتي Allahumma inni as'aluka ilman nafian wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbalan. Subhanallah wa 100 Seratus kali Habis itu Subhanallah uh, Astaghfirullah wa atubu ilaih Seratus kali ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh